الصدفة اللي جابتك حي الهوى والنور، عليك أجمل مسا مسيت عطني منه قنطارة. أحيي فيك ذكرك قبل شافك والنبا مغمور، وأحيي فيك عطرك واسمك اللي باني ينداره. أنا من ما تحيي الله طعن حربه ولا منحور، صويب العين ما يبرى غدا قلبي لك الشارة. بغيت امشي واحس انه غدا مني القدم مبتور، بغيت اقف واشوف عظام كل الجسم منهاره. أنا من خانته عبرت فرح ولا ضحك مسرور، يضيق به النفس وده يقول من الحكي خياره. أشيل غناي لك عرضه وأبدل بها للمجرور، ومول من طواريقي على عشاق سماره. أبكتب من قصيد الوزن وغيره من شعر منثور، أنا لك شاعر يكتب وشعره نقوة أفكاره. ألا يا غايب عني معي حاضر كما الدستور، خيالك ما يفارقني فكري دق مسماره. ألا يا أبو عيون حق وبعض الوصف خرس حور، عليك الصوت ما هو صوت كما ترنيم قيثاره. بقى قصرك على فعلك عساه بطلتك معمور، تمشى برده تحافي وتحيا عقبك أزهاره. بريح المسك والعنبر يخالطهم زراق بخور، إلى أقبل تجا قبلك ولقفيته غدا استاره.